حسب التهاني والتبريكات إلى سيدي صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى الخليفة، وإلى سيدي سمو رئيس الوزراء خليفة بن سلمان الخليفة الله يحفظه ويرجع لنا بالسلام إن شاء الله، وإلى سيدي سمو ولي العهد. كما أهني المنتخب الشعب البحريني بفوزهم بكأس الخليج 24، وكل عام وأنتم بخير. جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. بهذه المناسبة الطيبة بداية أهني جلالة الملك ورئيس الوزراء وولي العهد بهذه المناسبة، وهي مناسبة العيد الوطني المجيد، عاده الله علينا وعليهم وعلى شعب البحرين بالصحة والعافية. كذلك نهنئ الجميع بفوز منتخب البحرين بكأس الخليج، وإن شاء الله جايات إن شاء الله أكثر، وإن شاء الله البطولات إن شاء الله جاية من عقب هذا الإنجاز، وكل عام وأنتم بخير. بمناسبة هذا اليوم السعيد بعيد الوطني السعيد، نحيي ونبارك لجلالة الملك المفدى وإلى رئيس الوزراء سمو رئيس الوزراء الشيخ خليفة بن سلمان وإلى ولي عهد الأمين، وكل عام وأنتم بخير. أرفع التهاني والتبريكات إلى سيدي ملك مملكة البحرين المعظم وإلى الأمير خليفة بن سلمان ورجع بالسلام إن شاء الله، إلى سيدي أمير سلمان بن حمد الخليفة ولي العهد، وبارك للشعب العظيم بالتهاني والتبريكات بهذه المناسبة السعيدة، والله يدوم علينا إن شاء الله بالخير والتبريكات. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنئ القيادة العظيمة قيادة البحرين، وهنئ الشعب والمواطنين جميعا، وهنئ جمعية كلمة طيبة ودار المحرق لرعاية الوالدين، وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دار المحرق لرعاية الوالدين نهنئ الملك بالعيد الوطني المجيد، ونهنئ ولي العهد، ونهنئ رئيس الوزراء وندعو له بالشفاء العاجل، وكذلك نهنئ الشعب بفوز فريق البحرين بكأس الخليج العربي، ونهنئ الحكومة الرشيدة. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات أعضاء جمعية الكلمة الطيبة المحترمين، حضرة الرئيس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي في هذا اليوم المجيد عيد سيدي عاهل البلاد مملكة البحرين الملك حمد بن سلمان آل خليفة حفظه الله وأدامه عزا لهذا الوطن المجيد. في هذا اليوم المبارك نحتفل بهذا العيد، عيد الوطني الذي يمر علينا في كل سنة، ندعو لجلالته أن يحفظه ويسدد خطاه لهذا البلد العزيز بمناسبة توليه سدة الحكم، ونبارك لسمو الملكي الأمير خليفة بن سلمان آل خليفة رئيس الوزراء، وعلى صاحب السمو ولي العهد الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد نائب القائد الأعلى النائب الأول لرئيس مجلس الوزراء حفظه الله ورعاه، وعلى حكومتنا الرشيدة وشعبها الوفي بذكرى مقاليد سدة الحكم في هذا اليوم المجيد. بالعيد الوطني وبمرور 100 سنة على تأسيس شرطة البحرين ولما يمليه من اهتمام ورعاية لتقدم هذا البلد العزيز حفظه الله من كيد كل حاقد أثيم، والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهنئ الحكومة الرشيدة وشعب البحرين بالعيد الوطني المجيد، وبفوز البحرين بكأس الخليج. خليجنا واحد وقلبنا واحد، هكذا يقولها شعب الخليج بأكمله. هلا بألفين هلا بلاعبينا الحبايب، هلا بالشباب، وهنيهم واحد واحد.
بلد البحرين، بلد البحرين قد على اسمك الأفلاك، أبيع عمري في سبيل رضاك، يا جنة الخلد سبحان من سواك، يكفي بقلبي أنني أهواك، جلالة الملك بساعديه بناك، سدد الله خطاك في مسعاك، دام عزك يا أبو سلمان وبالخير الله جازاك، الله جل جلاله في سبائه يرعاك، البحرين علت ولي الشرف بذكراك، هنيئا لك شعب البحرين هذا الملك يرعاك، عاشت البحرين في سعادة وياك، هنيئا لك شعب البحرين بكأس الخليل. وأخيرا أقول قيم يا قيم وانزل يا مطر، جابوا لنا الكاس من دوحة قطر. سلامتكم.